يا اهلا وسهلا، فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم هاد la vidéo كيف العادة ان شاء الله في احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا معايا في الصور وفي العنوان، هاد المرة اختاريت نهضر لكم على écran. كيف ما كتشوفوا الفترة ديال الحرارة وكاملين كنبغيو نقلبوا قبل ما ناخذوا اي واقي شمس كنقلبوا عليه واحد شويه. انا اختاريت هاد المرة écran ديال Eucerin اللي صراحة سبق ليا جربت معكم واحد الكريم وكان زوين، وبزاف ديال الناس اللي صراحة سولوني عليه. هاد المرة كيف ما كتشوفوا معايا واقي شمس Eucerin نسبه الحماية ديالو 50%، وكاينه فيه كيف ما كنقدم لكم دابا فيه ثلاثة ديال الانواع. هناك من هو مناسب للبشره الدهنية والمختلطه، كاين اللي صالح للبشره الحساسة، وكاين اللي صالح للبشره الجافه. والاهم هو انه كيحمي من التصبغات، كيوحد لينا اللون ديال البشرة وكيأخر التجاعيد. صراحة هاد l'écran زوين بزاف، ما فيهش العطر، يعني خالي من العطور، وما كيخليش لينا واحد اللمعان في البشرة ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا فانا اختاريت هنايا هاد l'écran Eucerin اللي كيوحد اللون ديال البشرة وكيقلل التصبغات. صراحة écran زوين. قبل ما ناخذو سولت عليه حتى انا بزاف، سولت عليه، شفت النتيجة عند الاصدقاء ديالي، مشيت قلبت حتى انا قبل ما ناخذو، جربته ودابا كنشاركو معكم. صراحة زوين، كيقلل من التصبغات، كيوحد اللون ديال البشرة، ونسبه الحماية كيف ما قلت فيه 50%، وهو فيه 50 ملي، وكنستعملوه المدة ديال عام، يعني من نهار كنفتحوه حتى كيدوز لينا عام عاد كتنتهي تاريخ الصلاحية ديالو، عاد كينتهي تاريخ الصلاحية ديالو. صراحة كيف ما قلت لكم كيقلل من التصبغات وكيوحد اللون ديال البشرة. دائما ما خاصناش نبقاو شادين في واحد l'écran واحد، ضروري كنبقاو نجربو حتى كنلقاو الواقي اللي كيناسبنا. من الداخل اللون ديالو فهو لون ابيض، يعني ماشي teinté، كيجي خفيف، ما كيبقاش كيلصق لينا هكا في الوجه. وكيف ما كتعرفوا كاملين راه اي écran كنديروه راه خاصنا نعاودوه كل جوج ديال الساعتين الا بغينا تكون النتيجة مزيانه ويوحد لينا اللون ديال البشرة، وفي نفس الوقت كتكون الحماية من التصبغات. اما الا درتو غير مرة واحدة وخرجت ودازت اكثر من ديال الساعتين وتعرضت للشمس فراه النتيجة راه ما كتكون حتى شي نتيجة مزيانه، راه ضروري كيكونوا تصبغات في الوجه. لهذا خاصو يتعاود كل جوج ديال الساعتين. بالنسبة للثمن ديالو فهو كاين في البارا وكاين حتى عند في المحلات ديال البيع هكا الميكاب راه حنا كنلقاوه. الثمن ديالو كيتراوح ما بين 180 و 170. هادشي اللي نقدر نقول لكم عليه. بالنسبة ليا انا عجبني وزوين وبغيت نشاركو معكم.